منبلش بترويقة خفيفة بس هيك يعني قبل التقليعة المظبوطة. أكيد لبنة ولبنة وفول. توني صار وقت الجد. يلا منبلش الفول الجد اليوم. يلا. من وين؟ من اشهر محل. في حدا ما قالنا اوعى ما تقطعوا عن مين؟ عند هاشم. هاشم. عظيم. نهار طويل، فول، street food، اجواء حلوة، برد، الحرارة 1، كثير حلو. مبسوط؟ حماس قد ايه؟ عم نعمل intro. Okay. ايه. يلا. حماس. حماس. بدنا ناكل فول. ناكل فول. وملحم بركات. وملحم بركات. Great day start. مصري مع شطه وشوية فلفل وحط يا صغير. التتبيله اللي بنسويها. مصري. اها. هذيك التتبيله اللي بنسويها اللي سويتها لك. الفتة عبارة عن خبز محمر زي هيك مع المية الحمص هاي مخلوطة مع بعضها مع التتبيلة وشوية كمون وحمص. وحمص. لكن هيدي الفتة اسمها فتة حمص، ما فيها لبن. لا لا، بدون لبن. ما في لبن. فول مسبحة، فتة، باذنجان، حمص، فول مصري وفلافل، واكيد بطاطا مقلية. صوروا شلون صورونا. مشكور. الفول بينعمل مثل ما هو، بينطبخ 3 ساعات، وعلى الوجه بحطوا له زيت زيتون. اذا واحد بده دقه او هيدي الخلطة اللي هي زيت زيتون وحامض. عندنا الفول المعمول على الطريقة المصرية اللي بيزيدوا له الفلفل المطبوخ مثل ما شفناها من يومين. الفته لفتت لنظري، الفته ما فيها لبن ابدا، الفته هي فتة حمص مع خبز مخلوطين مع بعضهم، وعلى الوجه كل القرشه، الخبز المحمص المقلي واللوز، وبالاخر في عنا مسبحة، بابا غنوج او المتبل والحمص. قعدة تقليدية شعبية مع شوية فلافل باجواء حلوة كتير، ومنكفي نهار. كنافه خشنه، كنافه ناعمة. اوه جبنتها شغله قصة. ليك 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 ليك. شكلها بشهي، قطراتها ما كتير كتار. Not bad، ها؟ هاي لك وهي الي. ناعمة بعد قطرة. غير flavor بالمرة. قرشة هون، قطرة هون، الجبنة مزبوطة، قطر خفيف. Interesting. تروق. انا هيك تاني ترويقة، لكن اليوم انا ربحان وانت ترويقة واحدة. اثنين. واحد. Okay. عنا بطاطا وبيض، عنا قلاية يعني لحمة مع بندورة، عنا حمص، عنا فول، عنا فول مصري، فول أردني. وصلنا هلا على مطعم النجاح، تاني وقفة فول اليوم. Street food day. هون عنا كبدة دجاج مع بصل، وهلا عم نعمل لحمة مفرومة مع بيض. مجروش، وعملية طبخه بتاخذ وقت كبير، يعني بدها أقل شيء تقريبا 6 ساعات. بننقع الفول الحب مع الفول المجروش وبنطبخهم على نار هادية مع استمرار التحريك تقريبا لمدة أقل شيء 6 ساعات. ولما بيستوي بنحط بالجرة الصغيرة اللي شفتوها هون حاليا. وله عدة طرق للأكل. الطريقة الأردنية بنحط على الفول، بنحط عليه حمص حب، وبنحط عليه التتبيلة وزيت الزيتون. طبعا التتبيلة هي عبارة عن ثوم وحامض وفلفل وملح. الطريقة المصرية اللي هو فول لوحده مع عليه رشة طحينة وزيت الزيتون. بس هذه الطريقتين. توني روق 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 بالتصوير، بدنا نروق، بدنا نصور. سبقتوني قبل شوي، سبقتوني. لك روق، ما نطرتوني انتوني. ايه وحده بوحده. كيف؟ طيبين؟ شغله ها؟ okay. تاني وقفه وكثير كثير كثير انبسطنا فيها. المحل شو اسمه؟ النجاح. مخبى شوي وموقف منه على الطريق العام، بس ضروري تجوا لعنده. عنده لقمة غير شكل، النفس من الباب من الفوطه، اللحمة مع بيض، البطاطا مع بيض، الحمص الغير شكل، الفول الكتير تقليدي على الطريقة الاردنية القديمة، المسبحه اللي هي حمص مع حمص حب، غير الطريقة اللي بنعملها نحن بلبنان، واللقمه رائعة. شو توني؟ ضروري عن جد؟ والله ضروري. very nice، ضروري جدا. مريت، خلينا نقولها مثل ما هي، هو خسران. الصيت لناس والفعل لناس ثانية. very good. شو مكونات الفول؟ فول حب؟ فول حب وفول مجروش. يعني بيجي نوعين فول، فول حب كبير، ايوه، والمجروش الابيض الصغير. لا، اللي الحب متوسط الحبة. okay. والمجروش بكون مكسر. اذا بتحب افرجيك اياه الطبيعة، هاي موجودة عندي. هذا هو فول مجروش، صار لي يومين بسمع فول مجروش، هذا فول مجروش، يعني نعم. فول الحب الابيض الصغير او المجروش مكسر، ايوه. وعندنا فول اسود حبه وسط، ايوه، بتنقعه بالبنهار وبتطبخهم 3 4 ساعات بالضبط. اتفقنا. يلا. الطاولة ركبت، هذا صحن ال service، الحمص، الفلافل، السلطة مع طحينة، الكبدة، صحن المقالي، وهيدا صحن الفول. بس تفرجيكم، هي أول مرة بشوف فول قاسي جامد مطبوخ مزبوط، شكله شوي مثل الكريم، مثل كأنه حمص، لونه على أصفر مش على أسود، لأنه مخلوط من الفول اللي بنعرفه الأسود مع فول الحب الصغير. وطلعوا كيف بيصير، بيصير مثل الكريم، طعمته كتير طيبة، جديد علي، ما بنقط أبدا، ما فيه مي. Very interesting discovery. من كفي. هاي راح تكون لك مميزة صديقي حبة. تعمل لك حبة لك مميزة. حبة لك مميزة. عم نشوف هلا الفلافل الفلسطينية، حجمها كتير كبير ومحشية من جوا، معمولة من حمص وحشوة الشطة والبصل. هيدي special edition. ايوه ايوه. بس هذا يا علي. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. خبرني شو عن المحل، كم سنة صار له؟ 50 51. 50 51 سنة. من 70. هي هذا مع طحينية، وهذا حطيت لك مع بندورة، وهذا مع حمص حب. عظيم. تمام، هي الثلاثة فول. مع طحينة، مع حمص حب، مع بندورة. هي الطحينية هذا. 100%. أكيد. فول 3 ways. لازم تفتح هيدي. ترك لك فيها surprise. بيها ذهب؟ ما في لك surprise. يلا. شايف فلافل هالقد كبير بحياتك؟ ليك تخيلهم ليرة ذهب. من ليرة ذهب. ايه مجبور يكون الذهب ذهب، يعني هيدي الذهب. أول شيء خفيفة كتير، لذيذة كتير، مع قرشتها تكسرتها، بتكون هالقد كبيرة، بتقولوا no way تستوي، مستوية منيح، وبقلبها شو؟ شطة مع بصل. very nice. عم تتخيلوها مع جبنة، لحمة مفرومة، cheddar cheese، شطة ريلتي. وصلنا على محل اسمه الهناء، صار له أكثر من 70 سنة، 50 سنة، صار له من السبعينات موجود هون، وطلبنا منهم يعملوا لنا فول ثلاث طرق. أول شيء هيدا أول مرة بنشوف هال presentation حلوة كثير، وقفتهم كثير حلوة، الخبزة بعدها زيتها اللي عم تلاقينا أكثر وأكثر وعم نحبها كثير. ورح نبلش بالفول العادي، مطبوخ منيح منيح كثير، مطبوخ شوي مثل ال soup، شوي مثل الشوربة، مع حبات الحمص. Good job. هذا أول فول من الصبح لهلا يلي فيه طعمة أقوى من غيره، مبهر منيح، مملح منيح، مطعم فلسطيني بنكهات فلسطينية كتير قديم مع البندورة. I like it. وين وصلنا؟ وصلنا عند حميدة. حميدة قصة كبيرة كبيرة كبيرة، 33 فرع و33 سنة من بعد ما برمنا على كتير محلات فول street food اغلبيتهم، كل واحد بميل تحت الدرج فوق الشباك يلي هو وبرمي وكل العالم بتاكل فول وحمص اكيد. وصلنا على محل كتير مرتب، ISO standard، upscale، الترتيب بشكل مش معقول، بتحسوا حالكم فايتين على مطعم وبعد شوي رح يجي ال waiter حاطط كفوف وبعد شوي كرافات. اهم شيء انه فتنا على المطبخ وطلع ثلاث انواع فول بيعملوا الفول، two portions of this، one portion of this and one of this. هيدا هو اللي عم بنعرفه بلبنان، هيدا اللي هو الاخضر او الكلاوي اللي بنسميه، وهيدا المجروش. الخلطة السحرية كلها سوا، ثلاثتهم مع بعضهم بيعطوا الطعم غير شكل. مش بس صحن فول، راح عملت كمان سندويشة فول. اول شيء بنحط الفول طبعا، طبعا الفول بجيب دقه مخصوص اللي هي توم وفلفل وليمون طبيعي وزيت زيتون طبيعي من مزارعنا طبعا، مزارع مطاعم حمادة مخصوص عشان يكون الزيت موثوق فيه. نقلبه بعدين الخبزة، طبعا خبزه مخصوصة ثمينة واحنا عاملينها مخصوص لساندويش الفول. ساندويش فول مش بس صحن فول، مش بس ساندويش فول كمان، مش بس صحن فول، ساندويش فول كمان، وصحتين وعافيه. حبيت الترتيب، حبيت النظافة، حبيت ال presentation، الخبز الطازه ال fresh، الاشكال والالوان عظيمين. وانا تقلك المزبوط، حبيت صحن الحمص. دقته؟ وي كيف طيب؟ حقيقة زيت الزيتون اعطيه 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 طعم مش طبيعية. صح. والحامض اللي فيه مش طبيعي. بيروت حبيبة قلبي. اكلت هيدي الكنافه من اقل شيء 5 سنين وبعدها طعمتها تحت لساني من 5 سنين لليوم، وبقول نهار بدي ارجع على الاردن رح ارجع اكل من هاي الكنافه. حقيقة انا مرتي جاي بس ارجع على الاردن بدي اكل من هاي الكنافه كمان، مش طبيعية من هاي، رائعة. قشطة القلوبات من فوق روعه، ال balance بين ال sweetness وال saltiness تبع الجبنة رائعة، ال sweetness تبع القطر روعه، القرشه تبع الخشنة من فوق top. هاي وبس، هاي وبس، هاي هاي كثير طيب. لك خلص حاجة طعم الصبي. لك ميدو بكون زينة هو بيظاهر معنا على قد يرجع له شي جرام زيادة. لا ما حبيتها الا شوي. ها؟ ايه ما تركت حدا يخبر. لا. انا مش احسن منك. كيف هذا؟ عن جد. بس اجي على الاردن مرة ثانية بدي اكل. كيكم. Great، اتفقنا. فجعنا ايه؟ ايه. لا هيدي دخلناها شوي. هلا ايه؟ هلا شو رح ناكل؟ ما بعرف شو بيطلع قدامنا بدنا ناكل. فول. فول فول بعد ما اكلنا فول كفاية من الصبح. لا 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 لا، فول time. صرنا على النص هلا. يلا حماس. ما صار الشرش فول. ايه فول time. mission فول. لازم نعمل get together. ايه عرفت ايش قصدي؟ ايه فهمت عليك. يعني نتجمع مع كل الناس اللي عبالها تشوفنا. إيه؟ حرام الصبي صار له من الصبح بيسوق بيروح وبيجي. ايه والله بس لقطنا. لقطنا لقطكم. ايه عفشنا. فكل واحد بده يشوفنا يلقطنا، يبعث لنا message بنصير نقول له من محل لمحل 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 وبيتروق معنا. إيه؟ شو؟ بيساعدنا. شو بياكل معنا؟ فول. فول. That's it. تعالوا كلوا فول معنا. Thank you so much. بتعقد. Thank you. ولو تخنتها يلا. اليوم غيرت لك شوي، لما تضلك عم تاكل زيت شي زيت شي زيت شي، حسيت الشباب عندهم شيء special. اول شيء الفول تبعهم فول على الطريقة السورية، انتبهت فيه بندورة، فيه خضرة، شيء شكل ثاني. فيه حامض. فيه حامض. فيه ثوم. بلا توم هاي. بلا توم. Okay. واهم شيء هون طلع في كفته بالطحينه مع بطاطا على الوجه، شكلها رائع. Wow عن جد شطورين. اذا الفولات مثل الكفتة مع حرب الاخر. شغل على الطريقة لوفانتين. رح تنبسط. Wow. بدنا ناكل فول مش خبز. هيدي هي ما عم بيطلع. فينا وحدة تانية. يلا يلا. مش هذا عم فتش عليه من الصبح؟ مش هذا عم فتش عليه من الصبح؟ برمنا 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 وهيدا اللي عم نفتش عليه من الصبح. هذا هو. وحتى هون عنا اللي بسموها القدسية، يلي هي حمص فول مع بعضهم، بندورة على الوجه، تبهتوا الحامض تبهتوا الزيت، beautifully spiced، الطعمة الغنية القوية اللي نحن معودين عليها، والحموضة القاسية والبهارات مزبوطين والحر المزبوط. شو توني؟ والله عم نتلقط بكل محل أجمل من الثاني. حلوين بجنن، كبسة روعة. بدكنا ناكل على رواق، عم تخلوا واحد يرتاح، مبسوطين بالاكلات. معروف يعني مش معقول. ولا روعة. تغير السيناريو وتغير ال setup شوي، ومن street food وصلنا على محل كتير مرتب. برج الحمام صار له هون اكثر من 17 سنة، ورئيس الجالية اللبنانية بالاردن عزمني على الغداء، انا وتوني ابو شادي، وعطينا اول ما وصلنا هذا الكتيب. هذا الكتيب اللي انكتب بال 2019 فيه اكثر من 7000 لبناني بقلبه، في كتير اشخاص ارقام تليفوناتهم، شو بيعملوا، شو شغلتهم، شو الشركة اللي بيعملوا اللي بيشتغلوا فيها. فبنطلب من كل واحد ان اسمه ما كان هون وهو بالاردن يتلفن يزيد اسمه، اذا رقم تليفونه تغير يتلفن يغير رقمه. وكل حدا واصل على الاردن وبده connections هيدا هو، وكل شخص لبناني بده يشغل لبناني، يوقف مع لبناني، and so on. That's it. هيك شو بعمل؟ انا بزيح، ببلش يصورك، برجع انا بفوت بالكادر. مش يعني لأني لوحدي الكادر، شو بدك تعمل معي؟ روح خليك. توني شو بك؟ في شيء بعد ما عملناه من امبارح؟ ما في شيء ما عملناه الا بلا. يمكن ما حفرنا بالارض بس. بعد في شغله كثير مهمة صار لنا 24 ساعة ما عملناها. ما سولفنا. هي مظبوط. إيه. ايوه ايوه ايوه. سولف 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 سولف. انت ظابطة سوالفك طوال، اطول من سوالفي، يسولف معك اكثر. سولف. اخي يلا. يلا. نامي يا احلامي. اخ يا ريت فيي نايمة هلا، والله بحمله بطلعه على الاوتيل. عشان ينام. بدي اكل فول. فول is next، وقفتين بعد. بعمان هون، بالاضافة لفرع في دبي. هذا الفرع اللي انتم فيه هلا هو الفرع الرئيسي. قبل هذا الفرع كان كل فروعنا عبارة عن take away. هذا اول فرع لنا بيكون فيه قعدة صاله، واذا بتحبوا نفرجيكم كيف بنشتغل وكيف طريقه شغلنا. اهلا وسهلا فيكم. فتنا هلا على المطبخ عن جبارة، ولا ارتب من هيك ولا انظف من هيك، والشبيبه هون بتعرف حالها شو عم تعمل. في اكثر من 15 شخص عم يشتغلوا، الخبز السخن، الفول، الحمص وغيره وغيره. اللي شفتوها قبل شوي هي الفته، الفته اللي نحن ما بنعملها، هي خبز متلى بالمي بينخلط مع حمص وحمص حب، بنخلطوا كلهم مع بعضهم وبحطوا لهم شوية تتبيله. يلا بنعمل برمي صحن بصحن شو هن. بنحط على طحينة. عبارة عن طرطور على توني، عندنا مشكل. فول. طلع خبر بالبلد انه انقطعوا من الفول. عارف اثنين عم يبرموا من شارع لشارع لشارع، خلصوا الفول. عم بيحقونا هلا مثل لاحقيننا يلقطونا. هيك هيئتهم. ياخذونا للعدالة. هيك هيئتهم، قال ما تركنا فول لحدا، لحدا يخبر. شو بعد شو رايك بننقل بنبلش ناكل حمص؟ لا لا لا، بنضلنا على الفول؟ راسنا براسنا. طب خلينا نروح شوف شو فينا ندبر فول يمكن من شي مدينة تانية. روح خلص هلا بنظبط وضعنا، ما عليك انت اتكل على ربك بس ومشي، ويحضروا حالهم بكره لماتش تاني كمان. يلا. محل مرتب والجماعة في حال شو عم يعملوا، واكلنا الاكلات صح من بعد نهار طويل. الفول تقدر تطعميني من هودي، يعني بده يكون زلمة بطل. صح، يعني هو بطل. فول اردن على الطريقة الاردنية المضبوطه، مضبوط، حمصات عظيمين، حمضهم كثير منيح، البليله روعه. وبنرجع نحن بنقول انه ما خصهم ابدا ابدا باللبناني، بس ما عم نعمل تشبيه، عم نقول انه هول طيبين. المطبخ كثير نظيف، كثير مرتب. وتوني بعد ما خبرتك انه عن عشاء بعد اليوم. ما تقول فول. لا مش فول. okay yay okay. بليلة غير شكل، طلعوا الزيتات قديش كريمين، الفلفل موجود كتير، حراته لذيذين، حمص، حمص حب، حبيته. توني عم بيقولوا عاصفة كثير قوية. حضرنا الفولات، ما فارقة معي. اخر اهم شيء، اخر هم الفولات. جمعة ايه امنا الفولات ورايحين راكدين على ما بعرف نتخبى. طن الثلج يا انتوني، طن الثلج، ثلج طن دخيل الله. توني عم بيقولوا عاصفة كثير قوية. حضرنا الفولات، ما فارقة معي. اخر اهم شيء، اخر هم الفولات. جمعة ايه امنا الفولات ورايحين راكدين على ما بعرف نتخبى. طن الثلج يا انتوني، طن الثلج. وعدتك بشيء spécial. وعدتك بعشاء مش فول. okay. بس انا ما كنت عارف انه هالقد حلو. روعة. تفاجئنا سوا. كثير حلو. من اروع ما يكون، من اهم الاوتيلات بالمنطقة، من الموسيقى، من الديكور، من التفاصيل، من الضوء، من ال class، من ال finesse، من الاستقبال. top. من تناسق الالوان اللي فيه. beautiful. رهيب. مبسوط؟ هذا اهم شيء. شو رأيك بشي دق سبا هون؟ ايش ايش اخوات ها؟ اه والله اخوات كثير حلو. amazing. كثير حلو. nice. Good evening, welcome to Tamara. Please. سلطة كرات sea bass نستعملها المرامية والملح، تمام؟ زي ما انت شايف هون عندنا sea bass fresh، سمكة بننظفها كامل. ملح من البحر الميت. ما بيحطوا له بياض البيض، بس مي. السمكة جاهزة، بهرت مزبوط، نحط لها زيت كرمال الملح ما يلزق عليها، وجوا انحشت مزبوط and ready to go. Excellent. والعشاء اليوم dîner en tête à tête. انا وتوني. Valentine style. قررت اليوم انه فول خلص. break. كيف العزيمة؟ منيحة. break 12 ساعة بس. بس. ايه بكره نكفي. طبعا. كيف العشاء على ذوقك؟ تمام. عظيم. من بعد ما برمنا بالاوتيل St. Regis، super upscale، European standards الرائع من الاول للاخر. وصلنا على restaurant ال Mediterranean cuisine يلي فعلا روعه. تمارا بيضتها على الاخر. ببلش بالحمص، الحمص اللي معمول مع حمص تشيبس، كل وحده من هول اللي شايفينهم بتفقش فقش وبتفقع فقع اذا طلعت. بعدين عندنا beetroot بيت حمص. و okay، وهون كمان غير السمكة اللي عم تتحضر بعد شوي بالمطبخ وواصله مع زعتر. بوم. توني أقول رح ننام على الكنباية الليلة هون وما نقدر نرجع على الأوتيل. يعني مين بيسترجي يظهر؟ لا مبين رصيف، لا مبين حجرة، لا مبين شيء، لا في عصفور طاير. وبعدها بعدها وبعدها بتنزل. طيب بتنزل. بنطفي الضوء. بنشحط المصينة. بننام على الكنباية. وعشية بنمثل انه نايمين، بنركض على المطبخ فتح البرادات. وبنقطع تخوتي. ما في تاخذ بهالكنباية. يمكن الكنباية ما بتنكسر، يعني فينا نقطع الكنباية. نقطع الكنباية. عظيم. هات نشوف برا شو عم بيصير. ماشي ماشي هيك شوية ثلج بس ايه 15 20 سم. طيب ها؟ sweet potato هون beautiful. بالسمكة نحن عم نسلق ما حدا عم يشوف. لا لا انبسط انبسط. بدي احط لف. Excellent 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 excellent. كأننا قاعدين على البحر. Perfect. ومادين اجرينا وضربتنا الشمس وقاعدين على الشازلونج. روعه، very juicy، super flavored، وهول قصة. اتمنى قصة. اتمنى طيبة كانه سمكة شوي سمكة قد ما معطيتها حنان. لكم ميرسي عن جد، ما ضحكت هالقد بحياتي. Your comments على انستغرام اكثر من 300 comment بالنهار، message private message مش comment، ومساجاتكم بتموت من الضحك. قال في حدا اخذ اذن رح جاب فول، قال في حدا ثاني بيسالنا اذا فولنا او لا، في حدا ثالث بيقول طب ايه بتروحوا على الحبس هيك بتدوقوا فولات بالحبس، وغيره وغيره. والقصه بتموتوا ضحك. Thank you so much for watching, thank you for your support. نحن خلصنا نهارنا الثالث رابع خامس، بطلنا نعد الرابع، وان الله راد نلتقى بكره. الطقس كثير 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 حلو، وتوني وعدنا نعمل bonhomme de neige ونحط له جزرة بمنخوره. Bonne nuit، قال bonne nuit. ايه Bonne nuit ليه؟ ايه bonne nuit، bonne nuit، Bonne nuit everyone. مش بده يناموا هلا؟ نحن ما رح ننام. لا بدنا نعمل bonhomme de neige. نعمل bonhomme de neige. رجل ثلج. يلا bonne nuit.